يما انباق رجلي، قعدت الصبح ما لقيته. يا ستار يا ربي، كوها منها جانا من الصبح. السلام عليكم. اهلا وسهلا، حياك الله، كل هلا بيك. انا الموظف الباحث الاجتماعي بالرعايه الاجتماعية. اهلا وسهلا. على مود البيان السنوي. حياك الله، اهلا وسهلا، تفضل. رحم الله والديك حبيبي. تفضل حبيبي، اهلا وسهلا. اهلا وسهلا، حياك الله. اهلا وسهلا بيك حبيبي. شرب شاي، شرب شاي. حج هسه محتاجين مستمسكاتك وتعال الدنيا حتى نسجل المعلومات. اي صح. ادري شي ستين. لا، شي مستمسكات. هاي جنسيتي. عاشت ايدك حجي. انا ما اشوف. تايه مطر بشته، هذا مو اسم ابو ذيها. والله يا عمي احنا سمعنا نسميها على المناخ وعلى الطبيعة، حتى ابوي يقول انت والشاميه السوداء اجيتوا نفس الساعة. هسه عوفنا من قصة وادي حلب حجي. نريد المطلب الثاني، عندك سبليت؟ سبلت؟ بلي؟ إيه، عندي سبلت، حتى مرات يعني اهف بياني واخفى ووقع من ايدي. صدق تحكي حجي؟ هذا يتعلق بالحائط، شلون يوقع من ايدك؟ قصدك هذا يتعلق بالحائط؟ اي. سنة من هين رحت الدائرة الزراعة. حلو. اجيب لي كيماويات ومشغلينه بالدائرة، قمت اطقطق من البرد هيك، والجو حار حار يموت يصمت صمت، واخذت لي كسره يمه على الكرويته نفس هاي، اخذت لي كسره يمه. وين قعديت؟ منعش، اقول لك منعش، ما اسولف لك، منعش منعش. اي يا حجي هو هذا المنعش. لا احنا ما عندنا من هذا المنعش، احنا عندنا سبل التصنيع يدوي. هسه تسالني تقول شنو التصنيع اليدوي؟ اسعفه. تعرف اسعفه؟ اسعفه ما يعرف اسعفه؟ اي اسعفه. جيد. نهلبها ونحوكها من صفحة وحده ونهف بيها هيك، هف بيها. صدق لو قال ابو المثل الحاجة ام الاختراع. حجي ندخل على المطلب الثاني، عندك مركبة؟ ايه عندي. وشلون مركبة؟ كشفي، هاي مال الافلام القديمة، انت ما عم لحق عليها، هاي الافلام القديمة نفسها. كشفي، تواير ويلكب، spare ما نازل، بس اوف يا حسرتي، السايق مات وبقت مشودره براس البستان. حجي ليش مشودره براس البستان؟ اصعدها انت. شلون؟ شنو حجي؟ انا تالي عمرج عربانه مطي اني؟ حجي خلف الله عليك عمي، شو يقولون علينا الوادي؟ حجي انا اقصد السيارة مو العربانه والمطي. انا اسف واعتذر حجي. ما عندنا سيارة، منين نجيب سيارة؟ نروح للفقرة الثالثة. شو تقول الفقرة الثالثة؟ عندك وليد متعينين كسبه؟ عندي ثلاث ولد. واحد هذا منستير مدري نستير مدري ماستر مدري شو اسمه، ماجستير. عافية ماجستير. هذا القسم مالته هذا بالطوبه، هيك طوبة ما بيها نهار وبحار و24 ساعة يفرفر بيها منا ويردها منا ويطلع يقول لي هذا سهر رسوبي، والنوبه تكت لك الكل يصيح السهل رسوبي البحر الميت. هو ميت وما خلصانين منه احنا. قصدك ماجستير جغرافيا. هو متعين؟ اي متعين يم واحد عنده شركة انشائيات واليات، حتى سنة من عندهن اشترينا منهن ماطور، اشترينا من عندهم ماطور مال ماي، حتى ما يعرف يقرا. قلت له حتى شنو هاي صناعته؟ ما يعرف يقرا، ومشغل ابني يمه محاسب، هو لا يقرا ولا يكتب. هاي شلون صايرة حجي؟ ماجستير ومحاسب؟ لا شو نسوي، هو وين الشغل هو؟ حجي وابنك الثاني؟ ابن الثاني بكالوريوس، بكر حلال، يعني دكتور بيطري. عافية. هذا ابو الهوش، صيحوا له هوش، دكتور بيطري. بلي. اي هاي شي مريضه يضربها بري، يقيس ضغطها، سكرها، هذا مسخنه شو مو مسخنه. حتى يعني اول ما جرب حلالنا، لابس له ربع دشداشه بيضة، ربع، انا ما شايف ربع دشداشه لهنا بابا، لهنا دشداشه بيضة، ويركض وراهن يتشكشك بيهن بابا. يعني هسه هو متعين؟ متعين يم هذا، متعين هذا اللي يبيع قطع، شو يسمحوا له هو؟ ابو العقار قصدك؟ اي بس حول هنا يمنا ما فلال دلال. ها ها ها. دلال. بلي. إيه هذا شنو شغلته حاطه؟ يرغب الزباين، ياخذهم للقطيع، للاراضي، اراضي الميتة البعيده، يرغبهم. عود هو اسلوبه حده حلو وكذا، يرغبهم. صدق تحكي حجي؟ او يعطيه هاي 10,000 انت 15. صدق تحكي؟ جاب البيطره على العقار. شو نسوي؟ كل من نكض على عيشته، ولا منة الحكومه، ولا منة الحكومه. بس شو نسوي؟ الله موجود، والله ما ينسى عبده. والنعم بالله. الله ما ينسى عبده. والنعم بالله. والثالث حجي؟ الثالث مرمرني يا استاذ، مرمرني ابن الثالث. اوديه للمدرسة قوه، اوديه هو وكتبه، قوة قوة علي قوه. اوديه للمدرسه، ارجع للبيت القاه قدامي. ولك ليش ما تروح المدرسة؟ يقول لي يبا انت ذولا مو خوت بلوتعين، يشوفهم شلون القدوة اليه، يعني ما متعينين، يعني خلاص انا ما اداوم بالمدرسه. وهذا الشيء غلط، بس شو اسوي؟ ما اقدر له. حقه حجي، حقه، الله. قام يساعدني بالبستان ويسرح بالحلال. والله حجي حقه، الله يحفظهم اليك. وهذا البيان السنوي كملناه، ولازم كل سنة انت تجي على تضمن حقك. زين عمي، خو ما ياثر على راتبي؟ لا عمي، اللي ينقطع راتبه بس اللي عنده بيت وسيارة، وانت لا عندك بيت ولا عندك سيارة، فما ينقطع راتبك ولا تخاف على راتبك. اي والله عمي، تراني بطرق دشداشتي ونعجات السود. هاي شنو حجي؟ شاعر انت؟ ما ظل صبر بالروح، تسمعني يا الفوق، شايب صرت والعوس حملني طابوق. قبلك صبر ايوب تاريخه مشهود، اشبع يقل وروح من خاطب الدود.